Donc, le recouvrement Donc, le recouvrement des états. مزيان. دونك الا بقينا عاقلين شويه على لا توميستيك. دونك اس كنا كنديكروها الشكل ديالها سفير ان اس 2 اس 3 اس. بي كانت كديكريها بحال هكا بي ياك بحال داكشي داير بحال هكا، بحال شي هذا داير هكا. دونك كل واحد كان هذا وهذا معاه هكا، كل اكس كنديرو معاه واحد هذا الشكل هذا. دونك سي سا. دونك عندي هنا نسميه مثلا بي نو سي با بي اكس بون باردون بي زد. هادشي كيدور، ممكن ندورو فهمتي. هاد الثلاثي اللي داير بحال هكا ممكن يدور، ممكن ندورو كيف ما بغيت. دونك بي ايغريك بي اكس وهنا بي ايغريك اللي هما دوك لي كاز، دوك التروا لي كاز اللي كنمثلو فيهم بي. دونك هذا كيكون بي اكس وهذا بي ايغريك وهذا بي زد، وهما متساويين في الانرجي، يعني ممكن يتحط هنا ممكن يتحط هنا ممكن يتحط هنا. غير حنا او نيفو دي كريتير كنفضلوا اننا نبداو بهذا في الالكترون عاد هذا بون اس داير بحال هكا. بون دابا الا جينا بغينا نديرو الريكوفرومون بحال مثلا اش 2 غيدير لو ريكوفرومون كون ابل مزيان. دونك غادي نخدمو مثلا انس مثلا ديال اش ا غنخدمو على اش 2 و انس اللي كاينه في اش 2 اش بي، يعني اش 2 مثلا الا خدينا لو كا اش 2 فاش غادي تجمعو غادي نديرو بحال هكا زائد هادي. دونك غتعطيني، دونك فاش غادي تجمعو غتعطيني واحد الحاجه دايره بحال هكا. دونك فوالا هذا كيتسمى ريكوفرومون عادي ياك. كنسميو هذا الريكوفرومون كنسميو سيغما، ريكوفرومون اكسيال. ريكوفرومون اكسيال. هذا الريكوفرومون اكسيال عادي كيوقع اكس كنسميوه سيغما. ريكوفرومون اكسيال هو سيغما ياك. ريكوفرومون لاتيرال غنجيو ليه من بعد. مثلا دابا غادي نجمع ما بين هذا لي زيليكترون اللي هما كاينين في ليطا اس غيتجمعوا مع الالكترون اللي كاينين في ليطا اكس. بطبيعه الحال راه لي زيليكترون اللي كيكونوا دو فالونس. شنو هما لي زيليكترون دو فالونس؟ هما لي زيليكترون سيليباتير، هما اللي كيديروا لي ليزون، ماشي لي زيليكترون اللي هما ماشي سيليبا داكوغ، ou bien les électrons de cœur. Si c'est un peu de l'atomistique. Hein. Donc, bon, هذا الريكوفرومون اكسيال هو سيغما. كاين عاوتاني سكون ابل لي بلون نودال. دونك فاش كتبغي تجمع باش انها تجمع وحده مع وحده ما كيتجمعوش، كيكون بحال هكا، كيكون واحد البلون هكذا بحال مثلا كيكون ان بلون نودال. دونك ما كيتجمعوش. كيفاش تقولي ما كيتجمعوش؟ دونك لانهم
مثلا كان الاجتماع حيت مثلا اس، حيت مثلا فاش كنقولوا ان اس دو بي ياك، يقدروا يتجمعوا غير لي بي اللي بيناتهم. بحال نعطيكم مثال، ان دو مثلا، ان دو فهو عباره عن اف 7 دونك جوج دونك 2 اس 2 دو بي 3 والاخر 2 اس 2 دو بي 3. راه كيتجمعوا غير 3 من هادو مع 3 من هادو، ما كيتجمعوش اس. واخا كاينه سفير من هنا وسفير من هنا الوغ ما كيتجمعوش. دونك هنا فرق بيناتهم واحد لي بلون نودال، دونك ما كيتجمعوش. كنسميوهم سكون ابيل اونتيليونت. كيتسمى هادو اللي ما كيتجمعوش كيتسمى اونتيليونت. داكشي اللي كنا كنقولوا قبل ليونت اونتيليونت، هادي اونتيليونت. وكنسميوها سيغما ايطوال ولا اونتيليونت، اي حاجه ايطوال. ديما تشوفوا ايطوال عرفوا اونتيليونت. داكوغ بون. دابا هاد لي بي دابا بيتجمعوا مع بعضياتهم. نشوفوا عاوتاني واحد داير بحال هكا. فاش غيكون الريكوفرومون، فاش غيبغيو يتجمعوا، غيكون الريكوفرومون مع مثلا دابا هادي هي. دونك هاد الريكوفرومون مع هاد الريكوفرومون. الوغ كيفاش غادي يكون هاد الريكوفرومون؟ ضروري دونك عندي بي اكس بي يكريك بي زد. هنا عندي بي يكريك بي زد و بي اكس هنا. دونك ضروري فاش غنبغيو نجمعوا ضروري واحد فيهم غيكون اكسيال، واحد يتلاقى اكسيالمون مع الاخر. فاش نجمع بي مع بي بحال مثلا ان دو، واحد يتلاقى فيهم اكسيالمون ولي زوت غيتلاقاو لاتيرالمون. شنو هي لاتيرالمون؟ لاتيرالمون مثلا جو سي با بون عندي باغ اكزومبل فوالا بحال مثلا هاد ستيلو مع هاد ستيلو، ستيلو مع هاد ستيلو سوا غيتلاقاو هكا جنب ولا غيتلاقاو هكا اكسيالمون، غيتلاقاو اكسيالمون وغيتلاقاو جنب. دونك الا لاحظتوا في هاد المحاور واحد غيتلاقى اكسيالمون ولي دو زوت غيتلاقاو، واحد غيتلاقى هكا والاخر غيتلاقى هكا، واحد غيتلاقى هكا. دونك جوج غيتلاقاو لاتيرالمون، هذا اللي داير هكا وهادو اللي غيتلاقاو هكا، واحد فيهم اكسيالمون. الوغ كو شكون اللي غيتلاقى فيهم اكسيالمون شكون اللي غيتلاقى فيهم لاتيرالمون؟ في هذا الشكل اللي كنشوفوا غتقول لي بي غريك هو اللي كيتلاقى لاتيرالمون، اللي كيتلاقى باردون اكسيالمون. ولكن هادشي راه تروا دير يقدر يدور، حتى هاد الشكل انا كتبت لكم كذا، ولكن يقدر هذا يدور والاخر يدور. الوغ شكون اللي غيكون فيهم ديك الساعه غيتلاقى اكسيالمون ولا لاتيرالمون ما كنعرفوش. لكن كان واحد الاتفاق، كان واحد الاتفاق اللي هو على اساس كونفونسيون، على اساس انه بي زد هو اللي ريكوفرومون بي زد افيك بي زد ريكوفرومون اكسيال. فاش كنقولوا ريكوفرومون اكسيال يعني سيغما. دونك دونك هنا سيغما اس ولا سيغما ان اس، لان هادو كانوا مجموعين ان اس مع ان اس، وهنا سيغما ان اس واخا اونتيليونت ولكن ان اس. هنا الريكوفرومون كنسميوه سيغما زد لانه ديما سيغما ريكوفرومون اكسيال. لي زوتر ريكوفرومون لاتيرال يعني بي اكس بي ريكوفرومون لاتيرال و بي ايغريك. دونك هادو اكس و ايغريك غيديروا ريكوفرومون لاتيرال، داكشي عطيناهم بي. وحتى هما فيهم الليونت وفيهم لونتيليونت اللي هي سيغما ليونت و لونتي ليونت. Alors voilà donc كيفاش لي ريكوفرومون كيكونوا. دابا الا جينا هادشي بغينا نحطوه في دياغرام انرجيتيك. دونك دياغرام انرجيتيك فوالا كيكون بحال هكا.
دونك مثلا فاش غنجي غير H2 عندي مثلا هنا H وعندي هنا H. هادوك لي زيليكترون اللي كاينين ديال H هو عنده NS. كنشوفوا غير لي زيليكترون دو فالونس، ماشي لي زيليكترون سيليبا، ماشي لي زيليكترون دو كور، ماشي هادوك اللي كاينين في الداخل. حيت مثلا واحد عنده 132 نو، واحد عنده مثلا 98 الكترون. شحال قدنا نبقاو نرسمو هنا؟ كنرسمو غير دوك البرانيين، دوك اللي في البرا. دونك عندي عنده واحد هنا والاخر عنده واحد هنا، ياك؟ الوغ غادو تجمعوا. فاش كنا كيتجمعوا شنو كاين؟ كاين الليونت وكاين لونتي ليونت. دونك كاينه سيغما حيت هما حيت هكذا لي سفير ما يمكنش تجمع لاترالمون، حيت سفير تقدر تدورها تدور هكا تدور هكا. دونك ديما غتلاقى اكسيالمون، ديما غيكون ريكوفرومون اكسيال. دونك بين اس و اس كاين غير لي سيغما، ما كايناش بي اس باردون بحال هكا بي اس ما كايناش. دونك كنديروا بحال هكا هاد لي زيليكترون بينا نجمعوا بيناتهم ها هما وهما. دونك هنا عندنا سيغما اس اللي هما ليونت، هنا كيكون عندي سيغما اس ايطوال لونتي ليونت. صافي. سيغما خص يكون فيها كل واحد من هادوك كيكون فيه جوج، بحال بي اكس بي ايغريك هادو كلهم حتى هادو بي ايطوال هادو وسيغما كلشي كل واحد فيهم خصو او ماكسيموم يكون فيه دو